الأرض هتتكلم شوف بقى هتقول إيه عن مصر البلد اللي ولدها أبطال وتاريخهم مليان. الله الله على المصريين لما يحبوها بجد بتلاقي عزيمة وتضحية أبطال وبتوفي الوعد كلنا واحد دايما مع بعضنا كده وبنستدبر. تحتفل مصر بعيد الشرطة 72 والذي يجسد قيم التضحية والفداء وتلاحم الشرطة مع الشعب لحماية أمنه وترابه واستقلاله. ولأنه عيد لكل المصريين فقد حرص رجال الشرطة على اصطحاب طلبة عدد من المدارس في حافلة مكشوفة تجوب شوارع وميادين القاهرة تنطر الفرح والبهجة احتفالا بهذه المناسبة الوطنية الخالدة. أنا سوري بقالي 11 سنة في البلد دي فضلت على رأسنا في الأمن والأمان وكل حاجة. تحيا مصر تحيا مصر تحيا مصر. نشكركم جدا على مدى السنين اللي فاتت كلها وانتوا واقفين في ظهر الشعب وبتحافظوا على الأمن والأمان. واللي بيسهر وبيحميها الناس بتنام هو عليها ويضحي بروحه ويبديها علشان بلده جوه الأمن. مظاهر الاحتفال بعيد الشرطة تضمنت نزول رجال الشرطة بأنحاء الوطن إلى الشوارع والميادين للاحتفال مع المواطنين بهذا الحدث الوطني الذي يعد علامة فارقة في التاريخ المصري الحديث. تهنئة متبادلة بين المواطنين ورجال الشرطة الذين أهدوهم ورودا وهدايا بهذه المناسبة الخالدة في الذاكرة الوطنية مع كلمات الشكر التي تعكس التقدير الكبير للدور الوطني للشرطة المصرية عبر العصور في إرساء دعائم الأمن والاستقرار. وإحنا مبسوطين بالأمن والأمان اللي رحنا رجعنا فيه ووجودكم في الشارع أكبر رسالة للأمن والأمان اللي احنا وصلنا له. شكرا ليكم على الأمان اللي احنا شايفينه في المحافظة. السلام حضرتك خير. كلنا واحد دايما مع بعضنا كده وبنسند بعض. الله الله المصريين لما يحبوها بجد بتلاقي عزيمة وتضحية أبطال وبتوفي الوعد. لوحة وطنية تشهدها الشوارع والميادين احتفالا بعيد الشرطة تزينها الفرحة الكبيرة على وجوه الجميع بهذه المناسبة الوطنية الخالدة التي يأتي الاحتفال بها كل عام ليذكر الجميع بمدى التلاحم الوطني بين الشرطة والشعب المصري العظيم. تحيا مصر وتحيا الشرطة المصرية وكل سنة هم طيبين ومصر كلها. تحيا مصر تحيا مصر تحيا مصر. سلام طيبين جميعا على المجهود المبذول ده وحاجة يعني مفيش بعد كده والله. ربنا يوفقه دايما ونبقى في حمى الله وحماكم. حبيبنا رئيسنا السيسي احنا بنقول لك كل الشكر وكل التقدير وكل الحب.